بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إذا هذا هو الفيديو الأخير بالنسبة لإكزامان بلون نيميرو 2 بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا بي سي و اس في تي، بطبيعة الحال في إطار الإعداد للامتحان الوطني. وبطبيعة الحال هاد لابارتي اللي حنا فيها هي أهم مرحلة بحكم أنها كتوزن واحد الأمر كبير بزاف في الامتحان، لأن لو بروبليم كيكون عليه 8 بوان 9 بوان ممكن 10 بوان. بالتالي خصنا نردو البال أننا نعطيه أهمية كبيرة جدا. هذا من جهة. من جهة ثانية باش نكون واضح معكم، بالنسبه للتلاميذ ديال البي سي وديال الاس في تي كيكونوا معولين بزاف على لا جيومتري دون ليسباس البروبا بزاف، وهادو ما كاينين شيء هاد السنه في الامتحان الوطني. نقولوا حنا واحد 6 النقط كنا نعولوا عليها بزاف، ما كاينه شيء، وبالتالي المجهود ديالنا خصنا نديروه على لي بروبليم. عندنا نكون واضحين مع رؤوسنا، عندنا واحد العقده مع لا فونكسيون، مع ليتود دو فونكسيون، مع لو بروبليم. وغالبا ما كنجيو حتى لهنا اللي عليه النقاط بزاف وكنقصوه، مع انه كاين مجموعه من الاسئله، وهذه غادي تلاحظوها ملي نكونوا خدامين في الكوريكسيون. مجموعه من الاسئله يكون عليهم 0.25 0.50 0.75 حتى ل 1 بوان بساط جدا وكنضيعوهم. اذا الغرض ديالي في هذا الفيديو هو اننا ندوزو على البروبليم كيسيون كيسيون ونديروه كامل بلا ما نضيعوا حتى شي حاجه على الاطلاق. وبالتالي هذوك لي 8 بوان لي 9 بوان اللي غادي يكونوا عندي كاملين ان شاء الله. اذا نبداو. بالنسبه لو بروبليم غالبا ما كيقسموه ل 2 بارتي حتى ل 3 بارتي. لا بروميير بارتي كتكون فيه كنسميوها لا فونكسيون اوكسيليير، داله مساعده، كيعطيوها غالبا جي ولا اف، ولكن غالبا جي. بحال هذا المثال عطاوني لا بارتي 1 g de x égale à moins x au carré plus 1 moins ln de x, quel que soit x appartient à r plus étoile. إذا حنا كنتكلموا على 0 حتى plus l'infini 0 ouvert. Montrer que g' de x égale à moins 2x plus 1 sur x, بطبيعة الحال quel que soit x appartient à r plus. إذا نبداو كيتكلموا هما على لا فونكسيون ديريفي. إذا غناخدو بعدا لا فونكسيون ديالنا اللي هي g. On a g de x égale à moins x au carré plus 1 moins ln de x. Alors g' de x égale à, غنديرو dérivé ديال هادي، donc moins x au carré prime plus 1 prime moins ln de x prime. Donc g' de x égale à هادي الديريفي ديالها هي moins 2x، هادي هي 0 وهادي هي moins 1 sur x. إذا اش يولي عندي g' de x égale، هنا ممكن فاكتوريزي بموان تبقى عندي 2x plus 1 sur x. دونك هنايا ندير دو بطبيعة الحال quel que soit x appartient à 0 plus l'infini، وهكذا نكون جاوبتهم على السؤال ديالهم اللي هو g'. calculer g de 1. g de 1 نحطو g، ردوا البال g de 1 ماشي g'. إذا g هي هذه. on a g de x égale à moins x au carré plus 1 moins ln de x. Alors g de 1 égale à moins 1 au carré plus 1 moins ln de 1. Moins 1 au carré il y a moins 1 plus 1 il y a 0 moins ln de 1 il y a 0 moins 0 égale à 0. Donc g de 1 égale à 0. Le tableau de variation. Le tableau de variation ديال g غالبا ما كيشرطوش انه يكون عندنا فيه لي ليميت، ولكن غتلاحظوا ان في التمرين ورجعوا لتحت من لا فيديو غتلقاو سو فورم دو بي دي اف ليكزامان بلون، لي نونسي ديال ليكزامان بلون، وغتلقاو انهم ما طالبينش منا نحسبوا لي ليميت، ولكن عاطينهم لينا. المهم غادي نجيو لهاد القضيه نتكلموا عليها. كنتكلموا هنايا على هنايا x، هنا كنديرو g' دو x وهنا g.
بطبيعة الحال هنا كنديرو الدومين ديفينيسيون اللي هو ار بلس اتوال، دونك 0 حتى بلس لانفيني. هادي باغي جي بريم دو اكس هو هذا. اش كنلاحظوا على جي بريم دو اكس؟ نبداو بلو سين ديالو. بطبيعة الحال كنحتاجو لو سين ديال جي بريم بوغ افوار لي فارياسيون دو جي. اذا انا بالنسبه ليا كنتكلم على 0 بلس لانفيني. 0 بلس لانفيني معناه ان 2 اكس سي بوزيتيف، 1 sur x est strictement positif لأن خدام بزيرو ياك زيرو خارجة. سكي في هاد لو نومبر هذا est positif مع هاد المويان نيجاتيف. alors g moins 1 est toujours négatif. donc g غتكون strictement décroissante. غنرجعو غنلقاو قالوا لنا عند زيرو لا ليميت هي بلس لانفيني، وعند بلس لانفيني هي موان لانفيني. وكنا حسبنا جي دو 1 ياك جي دو 1 ايكال 0. جي دو 1 ايكال 0 هادي غنخليها هنايا وغنحتفظوا بها لاننا غادي نحتاجوها. ندوزو لا كيسيون سي. في لا كيسيون سي كيقولوا ليا اون ديدوير كو quel que soit on déduire que quel que soit x appartienne à 0,1 g de x est supérieur ou égal à 0 et quel que soit x appartienne à 1 plus l'infini g de x inférieur ou égal à 0. هنا il suffit اننا نعطيوهم هاد لو طابلو، معناها نتكلموا معاهم على هاد لو طابلو. هاد لي ليميت راه عندنا في لي دوني ياك. هنايا شنو قلنا؟ غنجيو نقولوا لهم دابخي لو طابلو de variation de la fonction g ونعطيوهم اشنو لقينا. فهنايا quel que soit x appartient à l'intervalle 0 1 اش كتلاحظوا هنايا كانوا طلبوا لنا هاد جي دو 1 نحسبوها لقيناها ايكالا 0. جي دو 1 ايكالا 0. راه اي حاجه كيعطيوها ليا راه غنحتاجو نخدموا بها، كونوا واضحين. اذا باش نحطوا هاد لو 0 هنا اش غيعاوني؟ هاد لا فونكسيون جي راه ديكروسونت مزيان، جات من عند 0 ديكروسونت يعني عند بلس لانفيني، جات نازله حتى ل 0. الوغ في الانترفال 0 1 كي دايره لا فونكسيون جي؟ واش راها بوزيتيف؟ راه ديكروسونت حنا متفقين. واش راها بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ راها بوزيتيف. من بلس لانفيني باش تنزل ل 0 اذا هنا غيكون بلس. كنتكلم على جي. ومن 1 بلس لانفيني من 0 حتى لموان لانفيني لو نومبر نيجاتيف، الوغ غتكون نيجاتيف. كنتكلموا على جي. سكي في كيلكو سوا اكس ابارتيان ا 0 1 g de x est supérieur ou égal à 0 et quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini qui dira négatif, ce qui fait g de x est inférieur ou égal à 0. هكذا نكونوا جاوبناهم. شوف راه غنبقاو غاديين مع لو بروبليم وغتلاحظوا ان جميع الاسئله هي راه بسيطه، ولكن حنا ما مولفينش اننا نجلسوا نخدموا ان بروبليم ونشوفوا فين كيكونوا لي لاكون عندنا باش نعرفوا كيفاش نديروا نجاوبوا. اذا ندوزو لا دوزيام بارتي. Donc, pour la deuxième partie, غيعطيوني la fonction f. إلا عقلتو في la première partie كيعطيوني une fonction auxiliaire اللي هي g. درنا لها ليتود ديالها، ردوا معايا البال مزيان. راه ملي كيعطيوني la première partie حيت غنحتاج نخدم بها في la deuxième partie. سكيفي نرد البال لي ريزولتا اللي كنخرجوا ليه في la première partie راه نحتاجوهم مزيان. ندوزو la deuxième partie. f de x égale à moins 1 demi x plus 3 plus ln de x sur 2x. Alors, montrez que la limite de f de x, lorsque x tend vers 0 plus, il y a moins l'infini. مزيان غنحط la limite ديالي 0 plus ديال f de x égale à x tend vers 0 plus ديال moins 1 demi x plus 3 plus ln de x sur 2x égale مزيان هنا غيعطيني 0 plus 3 هي 3 ln de x عند 0 بلس هي موان لانفيني، 2x عند 0 هي 0 بلس، لانفيني على 0 بلس بلس لانفيني ولا موان لانفيني، موان لانفيني على 0 بلس هي موان لانفيني، الوغ غتعطيني موان لانفيني. بطبيعة الحال خصني نجوستيفي هادشي اللي درت، إذا غندير كار وغادي نشوف، غادي ندير بلي لا ليميت دو x طون فيغ 0 بلس ديال موان 1 دومي x إيكالا 0 ou la limite de x tend vers 0 plus de ln de x sur 2x égale, حنا قلنا هنايا moins l'infini وهنا 0 plus, إذا هي moins l'infini. Ce qui fait اللي جمعنا 0 مع moins l'infini عطينا moins l'infini. Interpréter géométriquement le résultat. إذا
حنا غنديرو نتكلموا على لانتربريتاسيون جيومتريك ديال هذا لو ريزولتا. غنقولوا لهم on a la limite de x tend vers 0 plus ديال f de x égale à moins l'infini. Donc la courbe de f admet une. شنو غيكون عندي هنايا؟ حيت كتكون عندي عدد x tend vers شي عدد كيعطيني لانفيني، اذا سي اف admet une asymptote كي دايره verticale. Asymptote verticale d'équation x égale à فين كنا حنايا x tend vers 0 x égale à 0 اللي هي لاكس دي زوردوني. مزيان. اذا بطبيعه الحال هادشي ديال لي زانتربريتاسيون جيومتريك وكذا راه غنحتاجوهم في لا ريبريزونطاسيون غرافيك. نردوا البال. Montrer que la limite عند plus l'infini هي moins l'infini. إذن غندير la limite de x tend vers plus l'infini de f de x égale à la limite de x tend vers plus l'infini وغنعوضو f de x سميتو ديالها لا فورم ديالها moins 1 demi x plus 3 plus ln de x sur x égale. Alors هنا غتعطيني moins l'infini، هنا غتعطيني la limite ديال ln de x sur x. ضروري هاد لي ليميت ديال الان ديال الاكسبونونسيال خصو يكونوا محفوظين. هادي غتعطيني زيرو وهادي غتعطيني بلوس لانفيني مع هاد المو هي موان لانفيني. الوغ ايكالا موان لانفيني بطبيعة الحال خصنا نزيد جوستيفيو ياك. اذا لا ليميت دو اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو موان 1 سور 2 اكس ايكالا موان لانفيني اي لا ليميت دو اكس طون فيغ بلوس لانفيني ln de x sur x égale à 0. هذه 0 هذه بلوس l'infini مع المو هي moins l'infini. دونك ملي غنجمعو يعطينا moins l'infini. Montrer que d la droite d d'équation y égale à moins 1 demi x plus 3 est asymptote oblique au voisinage de plus l'infini. Asymptote oblique de la courbe CF au voisinage de plus l'infini. ملي كيتكلموا معايا على asymptote oblique كذا ديال واحد لا دغوات عندنا قاعده اللي كنخدموا بها كنديروا الليميت ديال اكس طون فيغ كنتكلموا او فوازيناج دو بلوس لانفيني اف دو اكس موان y ايغال. نورمالمون باش في حقا كاين شي حوايج خصنا نديطايو فيهم واحد شويه. نورمالمون لا ليميت عند بلوس لانفيني خرجت لينا موان لانفيني. هذه قاعده ديك لابغ ديال لي ليميت ديال لي برونش انفيني عندكم فيها لانفيني. ملي كيعطيك لانفيني ضروري خصك دوز مرحله اخرى اللي هي لا ليميت دو اف دو اكس سور اكس باش تعرف واش عندك واش عندك غيكون عدد ولا زيرو ولا لانفيني ياك، واش برونش بارابوليك واش كذا ياك. هذاك الديتاي راه عندكم. بعض المرات كيتعطى السؤال بهذه الطريقه، معناه كيقول لك حسب لي الليميت عند بلس لانفيني مثلا تعطيك موان لانفيني، كيدوز معاك سؤال اخر كيقول لك حسب لي الليميت ديال اف دو اكس سور اكس وكياخذ لك شي عدد مثلا موان 1 دومي، عاد كيقول لك حسب لي الليميت ديال اف دو اكس موان موان 1 دومي اكس. تحسب الليميت ديال موان 1 دومي اكس خصو يخرج لك بي. عاد بقيت كنتكلموا على لاسيمبتوت اوبليك كيقول لك اعطيني لانتربريتاسيون غرافيك جيومتريك. بعض المرات كيجيك من الاخر اللي كتحسب هاد لا ليميت كتعطيك لانفيني كيقول لك مونطري كو كيعطيك ليكواسيون ديال لا دغوات كيبين انها ادمي اون اسيمبتوت اوبليك ياك ديكواسيون تيل. هنايا شنو كنديرو اف دو اكس موان لا دغوات اللي عندنا معناها موان ايغريك وخص يعطيني زيرو. يعطيني زيرو معناه انه سي اف ادمي اون اسيمبتوت اوبليك ديكواسيون تيل او فوازيناج دو عندي على حسب شنو عندي بلوس انفيني ولا موان انفيني. اذا هي لا ليميت دو اكس طون فيغ بلوس انفيني. فهمنا دابا شنو نطلب؟ غنديرو اف دو اكس موان ايغريك، نعوضو اف دو اكس بسميتو ديالها اللي هو موان 1 دومي اكس بلوس 3 موان ln اولا بلوس ln دو اكس سور 2 اكس موان هنايا 2 اكس هنا 2 اكس مي صافون مي نفس النتيجه موان ايغريك. شنو هي ايغريك؟ اذا موان 1 دومي اكس بلوس 3 دونك موان تعطيني بلوس 1 دومي اكس موان 3. هاد موان 1 دومي اكس غتمشي مع بلوس 1 دومي اكس بلوس 3 غتمشي مع موان 3. اش يبقى عندي؟ هي لا ليميت دو اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال ln دو اكس سور 2 اكس. اش قلنا قبيله؟
خص هادي تعطيني زيرو باش نتكلم على اسيمبتوت اوبليك. وبصح كنعرفوا ان الليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الان دو اكس سور اكس كتعطيني شحال؟ زيرو. مع هاد 2 هي زيرو، اذا زيرو. واعتقد ما نحتاجوش نجستيفيوها ياك، لان الان دو اكس سور اكس هاد جوج نحسبوها بحال عندي ان دومي ياك فوا الان دو اكس سور اكس، هذا غيعطيني زيرو مع هاد ان دومي هي زيرو. الوغ la droite d'équation y égale à moins 1 demi x plus 3 est une asymptote oblique de la courbe de f au voisinage de plus l'infini. أعتقد هكا نكونوا راجعنا حتى دوك القواعد ديال لي برونش انفيني ديال لارض ديال لي ليميت ديال الان ياك، نكونوا راجعناهم ونكونوا. وانا عندي واحد النصيحه دائما دو كوتي، خذوا ورقه ولا سميتو كاع القواعد اللي احتاجينا نخدموا بهم كتب عاود كتبهم، لان بهذه الطريقه كنحفظوهم باش مره اخرى ملي تعطاونا ما نلقاوش راسنا اننا نسيناهم. ندوزو للتمرين السؤال الثالث. Donc, pour la question 3, Gab bien montré que f' de x égale à g de x sur 2x au carré, avec quel que soit x appartienne à 0 plus l'infini, r plus étoile. ردوا معايا البال مزيان، لاحظوا كنت قلت لكم لا بروميير بارتي راه نحتاجوها هنايا، اذا f' de x égale à g de x، اذا غيردونا g de x. المهم g de x نكتبوها هنا باش ما نساوهاش، اذا g de x كنعطيوها لنا g de x نكتبوها هنا باش تبقى حدانا. g de x égale à moins x au carré plus 1 moins ln de x. وإلا عقلتو كنا درنا g de 1 égale à 0 وكنا درنا طابلو دو فارياسيون ديال g، كنا قلنا عليه ان g غتكون ديكروسونت، وكنا قلنا عندنا هنايا 0 بلس لانفيني، وكاين هنايا 1 وهنا كذا، هنا بلس لانفيني، هنا مو لانفيني. هادشي كلهم دي ريزولطا كنا وصلنا ليهم في البدايه في لا بروميير بارتي. المهم هادشي غادي نحتاجوه مزيان. مونطري كو f' de x égale à g de x sur 2x au carré. اذا غنبداو ب f de x égale à moins 1 demi x plus 3 plus ln de x sur 2x. alors f' de x انا غنختصر واحد شويه، الديريفي ديال هادي هي moins 1 demi plus الديريفي ديال هادي هي 0 بلس الديريفي ديال هادي بطبيعة الحال عندي بحال u على v، u sur v الديريفي ديالها هي u prime fois v moins u fois v prime sur v au carré. مزيان، هذه القاعدة باش خدمت. الوغ إلا قلت u prime هذه prime هي 1 sur x، متفقين ln de x الديريفي ديالها هي 1 sur x فوا وممكن هاد دو نخرجوا على برا باش ما تبرزطنا شيء، نديروا واحد القضيه. هذا دو هي ان دومي وتبقى الين دو اكس سور اكس، هادشي كله باش ممكن اننا نربحوا باش ما نقصوا علينا شويه ديال الخدمه. الوغ او بريم هي 1 سور اكس فوا في اللي هي اكس موان في بريم اللي هي 1 فوا الين دو اكس سور اكس او كاري. ما نساوش ان هاد دو راه خرجناه هنايا، إذا بقات عندنا غير x. alors f' de x égale à moins 1 demi plus 1 demi fois 1 sur x fois x هي 1 moins ln de x sur x au carré. إذا ممكن نردوهم au même dénominateur. غتولي عندي المهم هاد دو نقدروا ندخلوها هنايا 2x au carré. إذا نردوهم au même dénominateur اللي هو 2x au carré. غتولي عندي moins 2 fois x au carré donc moins x au carré plus 1 moins ln de x. مزيان، لاحظوا معايا هاد moins x au carré plus 1 moins ln de x ماشي هي g de x. alors égale g de x sur 2x au carré. هذه هي f'، هذه اللي طالبين g de x sur 2x au carré هي calculer f' de 1. عندي f' هي هذه دونك f' de 1 ياك f' هي g de x sur 2x au carré. نخدم بهذه الفورمول، بهذه الفورمول. إذا g de 1
sur 2x au carré. عقلتوا على جي دو 1 انا كاع هادو حطيتهم لان غنحتاجوهم. جي دو 1 هي 0 كنا وصلنا لها في لا بروميير بارتي. اذا هي 0 sur 2 fois 1 0 sur 2 هي 0. alors f' de 1 égale à 0. ومن بعد غيقولوا لي interpréter le résultat. واخا l'interprétation ديال هاد الريزولتا غادي ندويو عليها بالخف ياك غنكتبوا هنا l'interprétation من بعد غنمسحوها لان غنحتاجوا هاد السبوره. l'interprétation ديال هادي نورمالمون كنعرفوا ان f' de x 0 راه هي لا ليميت. هذه في البدايه ديال الدرس ديال لا ديريفابيليتي. f' de x 0 هي الليميت ديال x tend vers x 0 ديال f de x moins f de x 0 sur x moins x 0. الى رجعتوا للبدايه ديال الدرس ديال الديريفي والديريفابيليتي غتلقاو ان f' معنى هاد ديريفي هادي f' de x 0 هو هاد. الا كان عدد شنو هي لانتربريتاسيون غرافيك؟ راه عندكم واحد الطابلو فيه الريكابيتول ديال الدرس كامل. ملي كيكون عندي عدد بحال هاد الحاله عطاني 0 معناه ان السي اف ادمي كنقولوا ان لا كورب دو اف ادمي اون طونجونت. هاد الطونجونت كيديرها اوريزونتال مزيان مزيان. ها اوريزونتال فين؟ او بوين نسميو حنا مثلا لو بوين ا. لي كوردوني ديالو شنو هما؟ كاين 1 اذا غتكون اف بريم دو 1 1 وغتكون جي دو 1 معناها ولا اف دو 1 بلوتو اف دو 1. اف دو 1 هو هذاك. اذا غنعوض هنايا ب 1 وغنشوف تعطيني جو كخوا تعطيني 5 دومي. اذا بقيت عاقل غتعطينا 5 دومي. اذا 1 موان 1 دومي 1 هنا 0 3 موان 1 دومي هي 5 دومي هي. اذا 5 دومي. اذا لانتربريتاسيون اللي كيقلبوا عليها هنايا هي سي اف ادمي اون طونجونت هوريزونتال او بوين ا 1 5 دومي. مزيان ندوزو لا كيسيون سي. La question C Galiléa, on déduire que f est strictement croissant sur l'intervalle 0,1 et strictement décroissant sur l'intervalle 1 plus l'infini. شنو كيتكلموا هنا؟ كيتكلموا على لي فارياسيون التغيرات. لي فارياسيون عندهم علاقه بالديريفي. اذا باف بريم حنا راه الخدمه اللي كنا كنديروا باش نلقاو اف بريم اكوا ايغال وكذا ولي سيت دو سين ديالها وهذا راه غير باش نعرفوا لي فارياسيون. سكيفي غادي نربطوا ما بين هادشي اللي كنا كنتكلموا عليه قبل مع هذا السؤال ديالهم. غنقول لهم on a f' de x égale à g de x sur 2x au carré. مزيان اش كنلاحظوا 2x au carré strictement positif sur l'intervalle حنا خدامين فيه 0 plus l'infini. g de x كنا درنا الطابلو ديالها ياك نعاود ندير الطابلو ديال g كنا قلنا عليه ديكروسونت. كنا قلنا من 0 حتى بلس لانفيني كاينه هنا 0 هنا بلس لانفيني هنا موان لانفيني. وإلا عطيتو لا ديرنيير كيسيون في لا بارتي 1 كنا قدرنا دوينا على لو سين دو جي. دابا اف بريم دو اكس لو سين ديالو شنو هو؟ بويسكو 2 اكس او كاري ستريكتومون بوزيتيف معناه لو سين دو اف بريم اي سولوي دو جي دو اكس. غنقولوها لهم هنايا غنقولوا لهم بويسكو 2x au carré est strictement supérieur à 0, quel que soit x appartienne à 0 plus l'infini, alors le signe de f' de x est celui de g de x. معناه إذا كان هذا بوزيتيف هذا كله غيكون بوزيتيف. إذا كان هذا نيجاتيف هذا كله غيكون نيجاتيف. معناه هذا. إذا sur l'intervalle بطبيعة الحال هنا كنا خدامين بدوز انترفال 0 1 جي دو اكس كي داير راه جاوبنا على واحد لا كيسيون في لا بارتي 1. إذا كيكون بوزيتيف جي دو اكس est supérieur ou égal à 0 alors f' de x est supérieur ou égal à 0 هذا l'intervalle. Et sur l'intervalle 1 plus l'infini g de x est inférieur ou égal à 0. Il y a quand même 1 plus l'infini, g de x تحت من 0. Il est inférieur ou égal à 0. Alors, f' de x est inférieur ou égal à 0. L'intervalle
0 بلس لانفيني. إذا هذه في هذا الانترفال وهذه في هذا الانترفال. مزيان. من بعد بطبيعة الحال قالوا لي دريسي لو طابلو فارياسيون. هذا ليتود دو لا بوزيسيون غولاتيف نخليوه حتى من بعد نقادو هنايا لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. مزيان. اذا بالنسبه لو طابلو دو فارياسيون وغادي ندير واحد الاشاره فيه مهمه جدا باش نتفاداو واحد الخطا كيديروا مجموعه من التلاميذ نوقفوا عليه. مزيان. دومين ديفينيسيون قلنا 0 بلس لانفيني. حنا كنتكلموا على اكس بطبيعه الحال 0 اوفير، اذا غنباريو عليه. اش كنديرو هنا؟ كنديرو اف بريم دو اكس. اش كنديرو هنا؟ كنديرو اف. ردوا معايا البال. هنا كنديرو ياك ليتود دو سين دو اف بريم دو اكس، وهنا كنديرو لي فارياسيون دو لا فونكسيون اف، سكي في ما نديرش اف دو اكس. بزاف كتلقى داير اف دو اكس، لا، اف لي فارياسيون دو لا فونكسيون ماشي ديال بطبيعه الحال ليماج دو اكس. اذا اف بريم دو اكس يلاه كنا كنتكلموا على دابا ياك، قلنا كاين دوز انترفال، كاين 0 1 وكاين 1 بلس لانفيني. اذا il s'annule هنايا، وقلنا في الانترفال 0 1 اف بريم بوزيتيف ها هي، وفي الانترفال 1 بلس لانفيني اف بريم نيجاتيف ها هي. الوغ طبيعه الحال هذا الشيء اللي كاين هنا كيتعكس هنايا. الا كانت اف بريم بوزيتيف اف كيفاش كتكون؟ كرواسونت. وملي كتكون اف بريم نيجاتيف اف كتكون ديكرواسونت تناقصيه. ها هي جايه نازله. مزيان. اش بقى لنا؟ بقاو لنا ليميت، وبقى لنا الا كان عندنا بحال هنايا كتكون عندنا اون طونجونت. مزيان. اذا عندنا اف دو 0 اكوا ايت ايغال، نمشيو لاف ونحسبوا اف دو 0. هذه غتعطيني 0، لا ليميت عند 0. لا ليميت عند 0 كنا لقينا لا ليميت عند 0 لقينا موال لانفيني، لقينا موال لانفيني. اذا ها هي موال لانفيني. ولا ليميت عند بلس لانفيني حتى هي لقينا موال لانفيني. بقى لنا اف دو 1. اف دو 1 حسبناها قبيله لا عقلتو ياك، لقينا 5 دومي. اذا هي 5 دومي. الوغ لا فونكسيون ديالنا غتكون كرواسونت من 0 ل 1، ديكرواسونت من 1 بلس لانفيني، وغتكون هنا عندنا اون فالور ماكسيمال شفتوها، وهذه راه اون طونجونت، غتكون طونجونت اوريزونتال. هي داك لانتربريتاسيون اللي كنا تكلمنا على اف بريم. لاحظوا معايا ان هذا الطابلو دو فارياسيون هو الريكابيتول ديال داكشي اللي قبل كامل، وهو اللي غادي يعاوننا في هادشي اللي غيجي من بعد. هذا الطابلو دو فارياسيون كيجي الوسط في ليتود دو لا فونكسيون، كيجي الوسط، حيت ملي كتبان ليا شي كونتراديكسيون، شي تعارض ما بين النتائج اللي كاينين هنا، نعرف راني غلط. نعطيكم مثال. لاحظوا معايا، خرجت لي موال لانفيني هنايا في لا ليميت، حطيتها. تخيلوا كون حسبت انا لا ليميت وخرجت لي بلس لانفيني، واش ممكن من بلس لانفيني تم طالع حتى 5 دومي؟ ما يمكنش. تخيلوا كون حسبت الليميت عند بلس لانفيني خرجت لي بلس لانفيني مثلا، انا هي نورمال خصها تخرج موال لانفيني، واش من 5 دومي غادي تم نازل عند بلس لانفيني؟ ما يمكنش. تخيلوا لو ان في اف بريم خرجت لي بلس هنا على اليمين وعلى اليسار موان، واش بلس واش من 5 دومي غنتم طالع عند موال لانفيني؟ ما يمكنش. لاحظوا معايا ملي كيكون طابلو فارياسيون كيكون لوجيك، عرف ان لي ريزولطا اللي قبل كلهم صحاح. وملي كتكون فيه شي حاجه اللي ان لوجيك، عرف راه عندك شي غلط في شي بلاصه، خص ضروري ترجع ليها تصلحها ومن بعد تكمل. اذا مع لا كيسيون 4. Alors, بالنسبة لا question 4, étudier la position relative de CF et D. La position relative هي ما بين CF, la courbe de F et la droite D اللي تكلموا عليها قبيله، اللي هي y égale à moins 1 demi x plus 3. Normalement la position relative شنو هي واش لا كورب ديالنا فوق من لا droite D ولا تحت منها، حيت لو فيت انها اسيمبتوت. الا كانت هاد لا droite D est asymptote de la courbe F السي اف. واش اسيمبتوت، واش الفوق واش لتحت، امتى كتكون الفوق امتى كتكون لتحت، هذا هو ليتود دي بوزيسيون غولاتيف. مزيان. اذا بوغ ايتوديي هذا سميتو شنو كنديرو اف دو اكس موان ايغريك. اف دو اكس شنو هي هذه؟ موان 1 دومي اكس بلس 3 بلس ln دو اكس سور 2 اكس موان ايغريك اللي هي هذه. اذا موان دونك بلس 1 دومي اكس moins 3 غتمشي ليا هذه مع هذه دو نومبر اوبوزي. 3 مع moins 3 شيبقى عندي f de x moins y égale ln de x sur 2x. بطبيعة الحال
quel que soit x, voilà, pour tout x appartient à 0 plus l'infini. إذا selon le signe ديال هذا كنعرفوا la position relative. معناه إلا كان هذا بوزيتيف معناه أن هذا أكبر من هذا، معناه أن لا كورب دو اف فوق من لا دغوات دي. وإلا كان هذا نيجاتيف العكس كيكون هذا لتحت. مزيان. اش كنعرفوا حنايا على ال ان دو اكس في الانترفال 0 بلس لانفيني؟ واحد القضيه ديما كنقولها وكنكررها ملي كنتكلموا على ال ان والاكسبونونسيال، الطابلو ديالهم يكون مطراسي في الدماغ ديالنا. من النهار الاول ملي درتو ال ان كنتو شفتوا ان ال ان ديفيني سور 0 بلس لانفيني، 0 اوفير، وقلتو ال ان دو 1 ايكال 0، سكي في ال ان دو اكس ياك ال ان دو اكس كيكون بوزيتيف هنا ونيجاتيف هنا. هذا خصكم تعقلوا عليه، يعني كلكو سوا اكس بطبيعه الحال في الانترفال 0 بلس لانفيني، راه الا خديتي ال ان ديال شي عدد كبر من او يساوي واحد غيكون بوزيتيف، وإلا خديتي شي عدد ما بين 0 و 1 0.3 0.25 0.8 0.99 راه غيكون نيجاتيف. وجربوها في الكالكولاتريس. سكيفي هذا خص يكون عندنا في الدماغ ديالنا، وبالتالي هذا العدد اللي كيعطيو عليه 2 اكس اي بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف 0 بلس لانفيني، اذا ما عليه كلام. اذا لو سين ديال اف دو اكس موان ايغريك هي سولو دو ال ان دو اكس، و ال ان دو اكس حنا عرفنا فين يكون بوزيتيف وفين يكون نيجاتيف. اذا غنديرو ان طابلو، هذا لو طابلو بطبيعه الحال كيشبه الطابلو ديال طابلو دو سين، حيت واحد لابارتي فيه كتكون ايتود دو سين، ولكن كنسميو طابلو دي بوزيسيون غولاتيف. اش غنديرو هنايا؟ غنديرو لا ديفيرونس اونتر هاد الجوج اللي هي اف دو اكس موان ايغريك. غنديرو الدومين ديفينيسيون ديالنا، وهاد اف دو اكس موان ايغريك لو سين ديالو هو ال ان دو اكس. اذا غنديرو 0 1 1 بلس لانفيني، 0 1 1 بلس لانفيني. اش قلنا؟ كتكون بلس هنايا وكتكون موان هنايا. هاد لو طابلو بوزيسيون غولاتيف اللي كنسميوها بوزيسيون غولاتيف لا كور دو اف اي لا دروات دي. موا اش كيعني؟ موا كيعني ان لا كور دو اف est en dessous. Et donc, la courbe de f en dessous de la droite D. لأن ملي عطانا نيجاتيف هذا صغر من هذا، إذا هذا تحت من هذا. بلس la courbe de f est au-dessus، يعني الفوق de la droite D. Et comme ça, on a la réponse ديال هاد لا كيسيون اللي هو لي بوزيسيون غولاتيف. دابا غنتكلموا على لا ريبريزونطاسيون غرافيك، وهذه هي المرحله الحاسمه. وهو غالبا بزاف ديال التلاميذ كيتهربوا من لا كونستركسيون ديال لا كورب، وهذا فيه مشكل، لان لا كورب بعض المرات كيكون عليها 0.75 حتى 1 بوان. ما خصناش نضيعوها، وغتلقاو انها بسيطه جدا